ليه مش هتاكلها ليه؟ ليه مش هتاكلها؟ لا تاكلها يا مروان ورجلك فوق رقبتك. لا تعالى بقى هتاكلها. لا تاكلها. لا مش كده مش كده. في حد يحصل كده؟ مش كده. اهي يلا الحته اللي هنا بقى دي ما تغرقش. دوق بس الاول. ماشي دوق نشوف. دوق. استنى فين باميه؟ دوق انت الاول يا لوكا. طبعا. يلا حط دوق. قولي ايه رايك بجد؟ عاش عليكي. عاش عاش. هندوقها زي لوكا. لا. ليه؟ ليه؟ تعالى هنا. تعالى هنا. ليه مش هتدوقها لي زي لوكا؟ ليه مش هتدوقها؟ بحبها مش عايز. لا هتدوقها حلوه هتعجبك. مش عاوز. قرب افتح بقك. لا مش عاوز. معلش قرب افتح بقك هتعجبك. لا ليه لا؟ مش عاوز بس بحبها. طيب هقطع لك معاها اللحمه صغننه واحطها لك كده وازود لك عليها ليمون. بص ازود لك عليها ليمون. ازود لك ليمون. ايه رايك؟ ماشي. هتدوقها كده بالليمون؟ يلا. لا. لا ليه؟ لا تاكلها. طب اسمع الكلام يا مروان وكل الباميه وافتح بقك. بحبها. اسمع يا مروان. تاكلها. طب ليه مش هتاكلها؟ عشان خد. بس بحبها. عشان خد. لا طب والنبي تدوقها. لا تاكلها. طب اسمع. لا تاكلها. اهي بص. يلا يا لوكا. انت بتاكل عيش ليه يا لوكا؟ ايه رايك؟ دوق يا مالك. طب مالك ده وقالي جامده. والله جامده. بس جامدة. مش جامده ليه؟ لا جامده. لا يا مالك. جامدة. والله جامده. دوق. لا. طب انت لو دقتها هتعرف هي جامده ولا مش جامده. لا. لو دقتها هتعرف. لا. اسمع كلامي لو دقتها هتعرف. لا. والله لو دقتها هتعجبك. طب بص اقول لك على حاجه حلوه قوي. بص يا لوكا. بص انا هفهمك. طب بص اهي ادي اللحمه اهي. بص جميله ازاي والله العظيم يا زوزه جميله. بص اهي. هنعمل ايه دلوقتي؟ حته باميه كده حلوه. بص اهي. بص بالليمون اللي انت بتحبه. بص الليمون. يلا. يلا. وادي اللحمه اهي. طب نسيب اللحمه دلوقتي مش عارفه. دوق الباميه. انا عايزاك الاول تدوق الباميه. لا. عشان خاطر. لا. طب قرب بقى كده. لا. لا. هتاكل الباميه لا. يعني هتاكل الباميه. افتح بقك وكل الباميه بقى. هتاكل الباميه بران اللي بالليمون. لا. انت بتحب الباميه. لا. عشان خاطر. لا. طب يلا. طب عشان خاطر. لا. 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 طب اعمل لك ايه عشان تدوقها؟ بص حطي مالك. اللحمة عليها. بص مالك شاطر ازاي. احط لك لحمه عليها. ماشي اتفقنا. يا نهار ابيض. يا نهار ابيض. هتاكلها باللحمه. يلا. يلا. لا. لا ليه؟ أكلها. هو انت مش قلت لي حطي لي باميه عليها لحمه عليها؟ مش انت قلت لي حطي لي لحمه عليها؟ لا أنا قلت بس أنا ما قلتش معرفش إزاي. هو ايه اللي انا قلت بس انا ما قلتش ما اعرفش ازاي. انا ما ايه ده؟ ايه ده؟ معرفش. ما تعرفش ايه؟ انت مش قلت لي دلوقتي حطي لي لحمه عليها؟ انت قلت ولا ما قلتش حطي لي لحمه عليها؟ رد عليا. أنا عارفة معرفش. طب خلاص افتح بقك وكل الباميه باللحمه. طب افتح. هجيب له الشبشب. نجيب الشبشب نحطه جنبنا. طب نعمل ايه؟ اجيبه صح؟ لا هو مش عايز ياكل. حط يا مروان يا ملك اللحمه لو سمحت. سيب العيش. حط الباميه. بص ملك شاطر ازاي وبياكل ازاي. يلا. يلا افتح بقك عشان خاطر يا ابني. ما اهي باميه اهي. باميه اهي. مالها؟ لا. طب ازود لك ليمون تاني وتاكلها؟ أيوة. ماشي حاضر. هاتي الليمون اهو. يا نهار ابيض كل ده ليمون. يلا بينا. يلا بينا. افتح بقه. لا. افتح بقه. لا. افتح بقه. لا. لو سمحت. لا. طب ليه؟ عادي. قلت لي حطي ليمون وقلت لي حطي لي لحمه. أيوة أنا بس معرفش. يعني ايه تعرف بس ما تعرفش؟ أكيد يعني. اكيد يعني ايه؟ هو انت في ايه؟ هو احنا قاعدين في والله انترفيو؟ كمان معرفش اللي هو بيقوله ده. ايه يا حبيبي؟ ايه اللي قاعد اكيد قاعد ما اعرفش وما اعرفش واكيد في. انت عايز ايه؟ انت بتنح لي ليه؟ هو مبرق لي ليه؟ يلا عشان خاطر. عشان خاطر. ماشي. اتفقنا؟ يلا. وتقول لي بقى رأيه الجميل. ويقتنع الجميل ياكل بامية. تحفة. ولا أنا بهزر. والله مش بهزر. ايه؟ طب يا راجل ما انا بقول لك من الصبح يا راجل.
عشان عمال اقول لك عشان كده دوقها، تقولي لا مش هتعجبني، اقول لك طب بس دوقها، تقولي لا مش جامده، اقول لك دوقها وانت قرار جامده ولا مش جامده. صح؟ عجبتك؟ احط لك بقى باميه أيوة. بجد ولحمه أيوة. قلب امه.